يا رب شلون بيه هذا التليفون، لا صوت لا صوره، حتى عيوني قامت توجعني، ساعة السوداء. يمه، هذا التليفون القديم بعد عندك؟ على فكره، انا اليوم محضر لك مفاجاه، وهو جايب لك هذا الجهاز Infinix Note 50 S 5G، كلها قاعد تحكي عنه. يمه يمه، هي هاي التحفة الفنية التكنولوجيه، يعني انت بس باعي الشاشة ثلاثي ابعاد منحنيه وما يتعب عيونك. مو بس هاي يمه، الشاشة 144 الهارتزية، يعني السلاسة البي تخبل، والشاشة مصنوعة من قزاز الغوريلا، يعني ضد الكسر وضد الخدش. زين يمه، والبطاريه شلونها؟ ما ظل اشحن؟ يمه، شي خلص شحن؟ بطاريته 5200 ملي امبير، وبنفس الوقت ويا شاحنة 45 واط، يعني تخليه على الشحن ربع ساعة يفول. يا شو، خلنا صورك يمه. يمه، باع الصورة شحلاتها. يمه، طبعا الصورة تكون حلوة لأن هاي الكاميرا سوني و64 ميجا بكسل، وبنفس الوقت تصور فيديو 4K. هذا الجهاز بمعالج ينزل شكو لعبة ثقيلة، وبنفس الوقت الصوت ماله بالالعاب تحسين كانما قاعد تلعبين بسينما. يمه، شلون افتح الكاميرا الامامية حبيبي؟ يما، ما يحتاج حتى تسأليني، سألي إله: مرحبا، كيف حالك؟ أهلا بك، أنا بخير، شكرا لسؤالك. يمه، هذا يحكي؟ اي يما، هذا النظام الجديد من الذكاء الاصطناعي من Infinix، بنفس الوقت ضد رذاذ المياه والاتربه والزيوت.